Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aujourd'hui, nous avons travaillé le résumé du cours, l'algorithme. Donc, يعني غادي نحاولوا نديروا ريزيمي دونك ملخص ديال الكور ديال الالغوريثم باش يعني تضبطوا المسائل ديالكم، تضبطوا الكور ديالكم. يعني لخصت لكم الكور اشنو يعني، حيت الالغوريثم ساهل. الالغوريثم سهل هو كتكتب في البروغرام. دونك هذا هو يعني هذا هو سميتو. دونك كتكتب يعني خصك تطبق واحد الاشياء اللي غادي يفهمها البروغرام، ولا سينو غادي يكون هذاكشي كله غلط. تخيل دونك ندوزو للسانتاكس العام. كتكتب على الشكل تيتر كيكون فيه الالغوريثم، كدير نوم دو الالغوريثم. دونك الالغوريثم هادشي اللي بالنوار دائما كيبقى يتكتب، هادشي اللي بالخضر على حساب الكيستيون او على حساب ليكزرسيس كدير نوم الالغوريثم. لاحظتوا انا درت تيبويت علاش، حيت الالغوريثم ما خاصكش دير ليسباس ما بين جوج ديال الكلمات. دو ميم ما خاصكش دير بيناتهم ليسباس، يا اما تلصقهم يا اما دير تيبويت. تري بيان. فاريابل دونك هذه كتسمى تيتر. البارتي ديال الديكلاراسيون فيها الفاريابل كونستونت، وغنشوفوا الفقره الاخرى اللي غنشوف فيها لي طابل هما كديكلاريهم هنا في الديكلاراسيون. تري بيان. دونك الفاريابل نون فاريابل كدير تيب دو الفاريابل. تري بيان. تيب رد البال كدير دو بوين تيب. كونستونت كدير نوم كونستونت، يعني النوم ديال شنو سميتو هو حرف ولا شي حاجه، وكدير ايغال وكتعطي الفالور القيمه ديالو. تري بيان. كدير دي بي دونك وكدير الانستركسيون ديالك على حساب اشنو طالب منك ليكزرسيس. تري بيان. دونك فاش كتكمل كدير فان هاد البارتي كتسمى مانيبيولاسيون. تري بيان. دونك غادي نشوفو هاد التيب ديال الفاريابل. عندنا تيب دو فاريابل، عندنا اونتي اللي كنقصد بها الزد. اونتي كنقصد بها الزد، يعني باش كنقول اونتي كنقصد مثلا 5 موان 3 4 موان 2 موان 1 موان 2 اكسيتيرا. تري بيان. ريال كنقصد بها ريال راسين دو 1.3 2 سيغ راسين دو 3 اكسيتيرا. كاركتير كنقصد بها كندير يا اما حرف ولا رقم ولا سميتو واحد، يعني رقم ولا حرف. تري بيان. وكندير ما بين جوج ديال لي كيمي. اوكي، جوج ديال لي كيمي هنا لي كيمي هنا. علاش؟ باش كتسمى كاركتير. دونك فاش كتجي ديكلاري كاركتير كدير كاركتير وكدير واحد مثلا ك كدير التيب ديالها هي كاركتير. اوكي. تري بيان. دونك اجيو دابا نشوفو الشين دو كاركتير. الشين دو كاركتير لا هي مكونه من بزاف ديال الحروف ولا بزاف ديال الارقام. مثلا قلت لك ا 1 بي 2 ودرت بحال هكا اللي كتسمى الشين دو كاركتير. مثلا خالد، مثلا خالد بقى بحال هكا كندير بحال هكا كتسمى الشين دو كاركتير. تري بيان. يعني الشين يعني متكونه من بزاف ديال لي كاركتير. وما تنساش لي كيمي. اوكي. اجي دابا نشوفو البولي عندنا بحال اللي قلتي يعني منطقي. دونك كيكون فيها فغي ولا فو. بولي كنديرو مثلا شي حاجه كنديكلاري بولي كيقول لها الا كانت فغي دونك خدمي، الا ما كانتش فغي ما تخدميش، اولا الا كانت فو خدمي، الا كانت فغي ما تخدميش. هكا. تري بيان. دونك اجي دابا نشوفو التيب ديال لانستركسيون. هادشي اللي كيكون وسط الملتيبلياسيون. دونك تيب ديال لانستركسيون عندنا 4 تيب. عندنا ديالوغ اون ماشين، عندنا لافيكتاسيون، عندنا لالتيرناتيف، عندنا الريبيتيتيف. دونك ديالوغ اون ماشين بحال اللي قلتي الحوارات بين الانسان والاله كيكونوا عندنا جوج. عندنا اكريغ، كيكون عندنا ليكريغ لافيكتاسيون. اكريغ كتكتب اكريغ بحال هذا الشكل ياك، وكدير كتفتح القوس وكدير لي كيمي ديالك وكتكتب ميساج ديالك. اوكي. كتكتب الميساج ديالك وكتسد لي كيمي ديالك وتسد القوس. تري بيان. يعني ما تنساش لي كيمي، اللي ما درتيش لي كيمي ما كيطلعش، حيت دابا الميساج كيطلع في ليكرون. دونك الا ما درتيش لي كيمي ما كيطلعش الميساج في ليكرون. عندنا عاوتاني ليغ هي اللي كتستقبل. ليغ دونك كتكتب مثلا ولا اكس ولا على حساب اشنو عندك. تري بيان. دونك ليغ هي اللي كتستقبل. اوم اكريغ يعني الاله كدوي مع الانسان كتقول ليه عطيني هذاك الشيء اللي بغيت. ليغ هي الانسان كيعطيها هذاك الشيء اللي بغات. تري. دونك اجي نشوفو الافيكتاسيون. الافيكتاسيون بمثابه تساوي. تري بيان. باش كيكون عندنا واحد الفالور اولا واحد الشيء وكنبغيو يولي في هذاك الشيء الاخر كنديرو ليه بحال هذا الشكل. مثلا هنا بغينا ترجع بي
كنديرو هاد الافيكتاسيون هادي كتسمى افيكتاسيون، هادي بمثابة ايكيفو تساوي. طيب دونك هادي بحال تساوي كدير على هاد الشكل، يعني كتشوف مدغواش اغوش. طيب l'alternative هما البدائل. دونك عندنا سي وعندنا ليكا. سي كتكون سينو، يعني عندك يا اما تكون سي كنقول لها سي الا كانت هادي دونك خدم سي. كندير هنا واحد الكونديسيون ديالي الوغ، وكندير السي الا كانت هاد الكونديسيون كاينه خدم، سينو يعني العكس ديال هاد الكونديسيون خدم هادشي. طيب على هاد الشكل. سويفون كا نو كتكون يعني بحال قلت الاختيارات، كدير سويفون كا وكدير هنا الفاريابل ديالك اللي كيتغير، مثلا موا اشهر ولا على حساب اشنو عندك فيغ، وكدير الخدمه ديالك. كيفاش الخدمه ديالك كيفاش كتكون؟ كدير مثلا كا وكدير مثلا ودير دو بوين ودير الخدمه هاد كا ودير مثلا دو 3 دير الخدمه ديالك، ودير مثلا كا 4 10 مثلا، يعني من 4 ل 10، يعني 4 5 6 7 8 9 10 كتكتب على الشكل من 4 ل 10. شنو الشرط؟ يكونوا متابعين، دونك اونتي متابعين. تري بيان 4 6 7 8 9 10. تري بيان. هنا دو 3 كدير فيرغيل بيناتهم، كدير دو بوا وكدير الخدمه ديالك صافي، وكدير سينو كا وكدير كونديسيون اللي يكون العكس ديال هادشي اللي كاين هنايا صافي، وكدير فان كا. تا سي كتكون سينو وكدير فان سي. طيب دونك هادو شنو هما الالتيرناتيف، يعني البدائل. يعني باش كتكون عندك شي حاجه في الاختيارات ولا شي حاجه كيكون فيها البدائل كشنو كدير سي وكا، ولكن على العموم كدير بزاف كتخدم سي سويفون كا ولا سي. طيب ريبيتيتيف كنقصد بهم لي بوكل اوكي. لي بوكل عندي 3، عندي طونك وعندي ريبيتي عندي ريبيتي جيسكا وعندي لي بور، يعني عندي 3 ديال لي بوكل. اجي نشوفوا الفرق بيناتهم. طونكو كتكتب على هذا الشكل، طونكو كتكتب طونكو وكدير الكونديسيون ديالك فيغ، ما عرفتش واش فيغ ولا الوغ، ما عقلتش مزيان. دونك غنتاكد فيغ وكدير يعني لاكسيون ديالك وكدير فان طونك فان طونك. اوكي يعني كتكتب الكونديسيون ديالك، كتقول لي طونك الا كانت هاد الكونديسيون كاينه دونك دير الخدمه ديالك. دونك كيبقى يدور بحال الشكل لي بوكل كيدوروا على هاد الشكل، يعني كيبقى يدير الخدمه ديالو ما حد داكشي كاين. دونك هو كيدير الخدمه ديالو، كيدير ان فوا. بحال مثلا نعطيكم اكزامبل، مثلا قلت لك انا عطيني دوني توت لي نومبر بير انفيريور ا 100، دونك هي 2 4 6. دونك انت شنو دير طونك كوا مثلا اي انفيريور، ما تكتبها هنا مثلا هنا طونك دير مثلا اي انفيريور او ايكالا 100 اولا ويكال انفيريور ستريكت. متفقين؟ انفيريور ستريكت حيت غادي فاش غادي تخرج النتيجه هنا غادي ودير اكريف ودير مثلا اي غوسوا اي وحق دير هنا لينياسيون، يعني
l'initialisation. Donc انا ممكن تقدرش نقولها. Donc l'initialisation. Très bien. Donc مثلا i reçoit 0. OK. Donc ودير هنا i plus 2. Très bien. Donc écrire ودير i. Très bien. Donc هذيك خصك ضروري ديرها. علاش؟ حيت طونكو ما كتعرفش منين تبدا. دونك هنا منين كتبدا وهنا فين خاصك تسالي. بحال قلتي هاد الكونديسيون كتكون هنا كتقول لها فين غتحبسي وهنا خصك تعطيها منين تبدا. دونك ما عرفتيش فين تبدا لينياليزاسيون ممكن مخالقه. دونك بحال قلتي لو نومبر انيسيال دو اي. دونك خصك تعطي لو نومبر انيسيال دو اي. علاش؟ باش تخدم. الا ما عطيتيش لا ما غتخدمش. فان طونكو دونك غتعطيك هي 2 4 6 7 اكسيتيرا جوسكا 100. تري بيان. دونك غادي نشوفو دابا كيفاش كتكون ريبيتي جوسكا بحال اللي قلتي بحال طونكو. ها هي كيكون العكس. بحال هنا كتقول لها تعطيها الشرط عاد تبدا الخدم. ريبيتي جوسكا لا كتعطيها الخدمه عاد باش كتعطيها الشرط. يعني ما توقفش تعطيها الشرط. كدير هاد الشكل ريبيتي كدير الكونديسيون ديالك وكدير جيسكا وكدير مثلا هنا كانت عندك اي انفيريور 100 غدير هنا اي سوبيريور و ايكال 100. متفقين؟ دونك مثلا هنا غدير لينياليزاسيون. دونك اي reçoit 0 ودير هنا اي reçoit اي بلس 2 écrire اي. فاش كدير اي ماشي ما بين جوج كليمي كتبقى تكتب لك الفاريابل اللي كيكون في اي. فهمتوا كيفاش كتكتب؟ ولا قال لي درنا اي غتبقى دار لي في ليكرو غير اي. تري بيان. دونك اللي لاحظتوا معايا كيكون العكس. دونك هنا كتقول لها خدمي جيسكا يعني حتى لهاد الشرط. هنا لا كتقول لها ما تخدمي تيكون هاد الشرط. تري بيان. دونك اجي نشوفو بور هي ساهله. مثلا فاش كيكون عندك لي نومبر انيسيال اي لي نومبر فينال دو لا كونتور اي. مثلا اي كدير بور اي الونغ 1 مثلا 1 à 100 faire تفقين مثلا وكدير الكونديسيون ديالك كدير فان. تري هاكا نكون هنا يعني لي بوكل كيف ما شفتو ساهلين. دونك هادي كتكون خصك تكون عارف لي نومبر انيسيال نومبر فينال عاد باش تعطيها. هنا لا هنا يكفي تكون عارف لي نومبر انيسيال وتعطيها الخدمه هي كتعرف فين غتوقف. تري بيان. دونك بقاو لينا لي طابلو. دونك غنمسح هادشي وندير لكم لي طابلو ساهلين كاينين 2. دونك غادي نمسح ونكتب لكم لي طابلو. يا دونك كيف ما شفتو كتبت هنا لي طابلو. عندنا جوج انواع. دونك عندنا طابلو ا ان ديمونسيون و فيكتور. كنقولوا لي اون ديمونسيون يعني بعد واحد ولا فيكتور. تري بيان يعني فيكتور ولا بحال كيف ما شفنا في لي ماتريس كنقولوا فيكتور كولون فيكتور لين. نفس القضيه هنا يعني فيكتور لين. تري بيان. دونك ديمونسيون و فيكتور. دونك كتكتب على شكل طابلو نوم. كتكتب هنا لي نومبر اولا لا طاي ديال هذاك الطابلو. اللي قلتي شحال من كاس خاص يكون في هذاك لي طابلو. كدير دو بوين تيب دي زيليمون. هنا راه كيكون اونتي. هنا ضروري خاص يكون اونتي بوزيتيف. علاش اونتي بوزيتيف؟ حيت ميمكنش تقول لي غتكتب لي هنا موان 2 ولا موان 0.3 ولا تيب. يعني خاصك تعطيني واش بحال مثلا انا قلت لك عطيني شحال من واحد في القسم ما غاديقولش لي عندنا ناقص 60 ايتيديون اولا موان 30 ايتيديون. امبوسيبل. غتقول لي 30 ايتيديون اولا 50 ايتيديون وهكذا. تري بيان. دونك هنا خص يكون اونتي بوزيتيف. تري بيان. هنا كدير تيب دي زيليمون. هذاك الشيء اللي غادي يعمر به هذاك الطابلو. ماشي هنايا ماشي كتشوفش هذا ضروري خص يكون اونتي. هنا كتشوف هذاك الشيء اللي غيعمر به الطابلو. شنو هما التيب؟ هما هادو اونتي ريال كاركتير شيندو كاركتير بولر. تري بيان. عندنا هنا طابلو ملتي ديمونسيونيل او ماتريس. كنقولوا لي طابلو ملتي ديمونسيونيل او ماتريس يعني يقدر يكتب في ليكزرسيس écrire ان ماتريس. دونك اولا طابلو ملتي ديمونسيونيل كيقصدوا به هادي يعني كيكون به متعدد الابعاد. ملتي ديمونسيونيل متعدد الابعاد ولكن حنا غنشوفوا غير ماتريس اللي ثنائي البعد. تري بيان. يعني ما غتشوفوش 3 ديمونسيون اولا 4 ديمونسيون. دونك غتشوفوا غير 2 ديمونسيون. دونك كتكتب طابلو كدير النوم ديال هذاك الطابلو اولا النوم ديال هذيك لي ماتريس. كدير هنا الطاي ديال لولين وهنا مثلا هنا لي نومبر دو لين هنا لي نومبر دو كولون. تري
هنا كدير دو بوان تيب دوز اليوم نفس هادو 5. دونك هادوك اللي فين غنديكلاريو هادو غنديكلاريهم في بارتي ديال الديكلاراسيون، يعني حتى الفاريابل والكونستونت. يعني تكتب مثلا هنا طابلو، تكتب هنا النوم ديال الطابلو، وكيما تكتب هنايا، هنا تكتبها هنايا في هاد البلاصه، ودير هنا النوم ديال طابلو مثلا تي، وهنا الطاي ديالو، هنا التيب ديالو. اوكي بخير. اجي نشوفو كيفاش يعني شنو اللي باقي ما فهمش دابا لي طابلو. شنو هو لي طابلو اصلا؟ لي طابلو هما واحد يعني واحد الاشياء اللي كيعاونونا حيت كيكونوا عندنا بزاف ديال لي فاريابل. مثلا عندك حتى 100 فاريابل، واش غتجي ديكلاري لي هنا 100 فاريابل؟ امبوسيبل، يعني حتى ما غيقديش لو طون باش ديكلاري 100 فاريابل. تري بيان. دونك شنو كيجي كدير ديكلاري مثلا طابلو اون ديمونسيون، كيجي هو في الميموار على هاد مثلا هاد الشكل، وكيديكلاري مثلا ديكلاريتي فيه 10 اولا مثلا ماشي 10 مثلا 1 2 3 4 5 6 7 مثلا درتي تا تي 7 درتي التيب ديالو غير مثلا عندك لي نوط اولا شي حاجه بحال هكا. طيب دونك هو في لي ميموار كيجي ديكلاري عندو في يعني البروغرام كيديكلاري عندو شحال 7 كاز، يعني هنا كاز غيتحط فيه رقم، هنا رقم، هنا رقم، هنا رقم، هنا رقم، هنا رقم، هنا رقم. تري بيان. دونك مثلا هنا عندك ليتيليزاتور 6 5، دونك دير 5 هنا 3.3، هنا مثلا 20، مثلا هنا 18 19 16 5 مثلا. تري بيان. دونك كيديكلارا بحال هاد الشكل. بيان. دونك هنا واضحين ساهل. بيان. دونك شنو كنستعملو بوغ. مثلا هنا عندنا اي ايكال 1، وهنا لي كولون ايكال 1 ايكال 2 سي ايكال 3 سي ايكال 4 جوسكا سي ايكال 7. دونك شنو كيتغير؟ لي كولون عندنا كولون لين واحد، مي لي كولون عندنا 7 كولون. تري بيان. دونك شنو كيتغير؟ لي كولون. دونك غدير بوغ اي انتر 1 à 7 مثلا في هاد الحالة فيغ واش كتب لي اكريغ سيزيغ مثلا سيزيغ لا فالور او لا نوت لو نوت لا نوت نيميرو مثلا، ودير اي. علاش كيخرج حتى حيت غتبقى تغير، حيت اين وتكتب ليغ وهنا شنو غدير تي مثلا، هنا ديكلاريتي تي، وغدير هنا اي تي اي. تري بيان. حيت ما تغيرش اي ودير فين بو. صحيح حنا عمرنا لي طابلو بكل سهوله. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش طابلو. اجي نشوفوا دابا كيفاش نعمروا لي ماتريس. دونك لافيشاج نفس القضيه، كديروا كتب اكريغ لافيشاج نفس القضيه. مثلا هنا كانوا عامرين. دونك شنو المميزه ديال هاد الطابلو فاش كتستعمل طابلو كيحتفظ لك بالفاريابل ديال كل بلاصه. مثلا كتقول لي مثلا عطيني تي 6، كيجي هنا في لي كاز طرق تي 6 كيعطيك هي كيقرا 16 في ليكرو. تري بيان. دونك نيشان كيعطيك شحال كيتساوي. بيان. دونك هادي من احد المميزات ديال لي طابلو. دونك غادي نشوفو كيفاش نديرو ماتريس، نسيتيو لي ماتريس. تري بيان. دونك كدير طابلو، كتكتب طابلو في بارتي ديال ديكلاراسيون طابلو، وكدير هنا مثلا ام ماتريس، ودير مثلا 2 3 يعني 2 لين 3 كولون، ودير مثلا لو تيب ديالهم غير مثلا غدير فيها لي نوت. طيب دونك كتجي هنا كدير صافي كتكمل كدير ديفي ياك كتكتب اكريغ اولا قبل كتب صافي تعرفتي. دونك كتب بوغ. هنا شنو كنستعمل باش نعمرو لي ماتريس؟ دو بوكل وسط بوكل. تري بيان. بوغ اي الونتر 1 à 2 faire ديال هاد لي بوك الاول ديال لي لين، يعني كنعمر لين مثلا في الميموار غيجي دار لي مثلا بحال هكا لي طابلو 2 لين 3 كولون. دونك غنفيكسي هنا ايكال 1 هنا ايكال 2 هنا سي ايكال مثلا هنا جي نديرو جي ايكال 1 جي ايكال 2 جي ايكال 3.
طيب دونك فيغ غنديرو بوكل اخر بي بور جي الوندر 1 اكوا ا 3 بيان. دونك كدير لي بوكل الثاني غدير بور جي الوندر 1 اكوا ا 3 فيغ تكتب لي مثلا écrire saisir le premier لو IM مثلا IM valeur يعني عطاني القيمة الأولى، عطاني القيمة الثانية، عطاني القيمة الثالثة. اوكي كتب ليغ الناس شنو غتكتب غدير ام مثلا ديكلارتي ام وغدير هنا اي جي عندك دير شحال اخرى اي جي صاي فان بور فان. طيب دونك نتمنى يعني تكونوا استفدتوا كيفاش دابا يعني تسيزيو لو فالور دو لا ماتريس دونك دو بوكل طابلو اون ديمونسيون ان بوكل. دونك اجيو نشوفو نعطيكم بعد يعني واحد الرموز كتستعملوهم في الالغوريثم. دونك مثلا باقي القسمه دونك كدير موديلو كدير مود ولا ايكيفوك اوسي بورسونتاج. تري بيان ديف يعني القسمه ديف هو الخارج كتعطيك يعني الخارج هنا كدير مثلا بهذا الشكل. تري بيان دونك مثلا عندك 20 ديفيزي باغ 3 دونك 3 fois quoi donc fois 6 18 moins donc le reste égal à quoi égal à 2. donc ça هو الموديلو. دونك الا درت لك 20 20 مود موديلو يعني هذا ولا هذا ندير هذا الرمز ولا هذا الرمز 3 غتكتب لي هنا 2 اوكي. ولا درت لك 20 ديف مثلا هنا ديف 3 ايكال ا كوا ايكال ا 6 يعني هو الخارج. تري مثلا عاوتاني دونك مثلا ويكال هادي ما عندناش في الالغوريثم كنديرو بحال هكا انفيريور ويكال قدامها ولا سوبيريور ويكال مثلا بهذا الشكل. تري بيان دونك يعني عاوتاني بواه ما تكتبهاش في الالغوريثم فيرغول ما تكتبهاش. دونك مثلا هنا ماشي تكتب فاريابل دير دو بوان بحال هكا خطا. فين دائما عاوتاني كلمه درتي لي بالويت اولا لاصقو اوكي. مثلا عاوتاني مثلا بي ايكال 3.14 لما كنظن تقريبا. دونك هنا ما كتكتبش بي بهذا الشكل كتكتب بي اي في الالغوريثم. مثلا في الكونستانت بغيتي تكتب بي اي تري بيان دونك كتكتب بي اي ايكال 3.14 كديكلارا في بارتي دو كونستانت. تري بيان دونك نتمنى يعني كنتو استفدتو من هاد الالغوريثم. يعني الالغوريثم يعني تري فاصيل دونك ماشي شي حاجه صعيبه بزاف. بحال هادشي يعني خصك تعرف تكتب الالغوريثم وتفهم شنو بغا منك ليكزيرسيس. الا فهمتي شنو بغا منك ليكزيرسيس غادي تخرج الالغوريثم بكل سهوله. هي ما تدربوش يعني قرا ليكزيرسيس مره جوج 3 عاد بدات الخدمه ديالك. ماشي تشوف ليكزيرسيس تقول خدمت بحال وانت خدام وانت داكشي اللي كتكتب غلط. اوكي تري بيان دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا من لو ريزيمون. بون كوراج.